ربما الكثير لا يعلم بأن الرقم 10 الذي حمله الجوهرة السوداء بيليه كان بالصدفة، وهو اختيار عشوائي من قبل الفيفا للاعبي منتخب البرازيل المشارك في كأس العالم بالسويد في عام 1958، حين نسي الاتحاد البرازيلي لكرة القدم إرسال أرقام اللاعبين للفيفا قبل انطلاق المونديال، ليكتسب بعدها هذا الرقم شهرة كبيرة وأهمية لكل من حمله. وأصبح من المعتاد وفي كثير من الأحيان أن يرتدي هذا الرقم اللاعب الأكثر نجومية وأهمية في الفريق. فكيف صنع الفتى البرازيلي إدسون أرانتيس دو ناسيمينتو والمعروف بيليه من هذا الرقم رمزا وأهمية كبيرة، وخصوصا لكل من ارتداه في بلاد السامبا؟ الحكاية بدأت منذ زمن، فمنتخب البرازيل الذي لم تغب شمسه عن مونديال كأس العالم، ويعتبر المنتخب الوحيد الذي شارك في جميع البطولات حتى تاريخه، لم تكن نتائجه مرضية لأنصاره ومشجعيه منذ أول نسخة أقيمت في الأوروغواي بعام 1930، حيث خرج من دور المجموعات في البطولة الأولى أمام منتخب يوغوسلافيا، وفي النسخة الثانية بإيطاليا خرج من الدور الأول أمام المنتخب الإسباني. وكانت أفضل نتيجة له هو تحقيق المركز الثالث في النسخة الثالثة في مونديال فرنسا بعام 1938، قبل أن تقوم البرازيل باستضافة النسخة الرابعة على أرضها بعام 1950، وقدمت أقوى العروض ووصلت للمباراة النهائية لملاقاة منتخب الأوروغواي، ولكنها خسرت هذه المواجهة في اللقاء الشهير بينهم والذي سمي بموقعة ماراكانزو. وقد شكلت هذه الهزيمة صدمة كبيرة لعشاق وأنصار السيليساو. وفي النسخة الخامسة بسويسرا، وبالرغم من قوة المنتخب البرازيلي إلى أنه خرج من دور ربع النهائي أمام المنتخب المجري بجيله الذهبي في مباراة شرسة وقوية وشهدت عنف واشتباكات بالأيدي بين لاعبي المنتخبين امتدت إلى خارج الملعب لغرف الملابس، وقد طرد الحكم في هذه المباراة لاعبين 2 من البرازيل ولاعب 1 من المجر. بقي الحلم والأمل للسيليساو وأنصاره قائما، والذي يراود كل برازيلي لتحقيق اللقب الأول لهم في بطولات كأس العالم. وأصبحت كرة القدم في تطور في بلاد السامبا، وبدأ يظهر مواهب كروية جديدة ورائعة سيكون لها شأن كبير في عالم المستديرة، حتى جاء موعد مونديال كأس العالم في نسخته السادسة بعام 1958، والذي استضافته السويد بعدما وقع عليها الاختيار من قبل الاتحاد الدولي لكرة القدم. وقد شارك في هذه النسخة 16 منتخبا، منها 12 منتخبا من قارة أوروبا، و3 منتخبات من قارة أمريكا الجنوبية، ومنتخب وحيد من قارة أمريكا الشمالية. وشارك المنتخب الألماني بصفته حامل للقب في النسخة الأخيرة، ومنتخب السويد بصفته الدولة المستضيفة. وهي المرة الأولى والوحيدة التي تشهد مشاركة جميع ممثلي التاج الملكي البريطاني والمعروفة باسم المملكة المتحدة، وهم المنتخب الإنجليزي ومنتخب اسكتلندا ومنتخب إيرلندا الشمالية ومنتخب ويلز. وشهدت هذه النسخة غياب منتخبي إيطاليا وأوروغواي حاملي اللقب مرتين سابقا بسبب خسارتهم بالتصفيات المؤهلة لهذا المونديال. وكان الغائب الأبرز عن هذه البطولة هو الأب الروحي لبطولات كأس العالم الفرنسي جون ريمي، والذي توفي قبل عامين من انطلاقها في عام 1956. وقد حظيت هذه البطولة للمرة الأولى بتغطية تلفزيونية وبث عالمي مباشر بتقنيات حديثة يشاهد في كثير من مناطق العالم مباشرة، وخصوصا في أوروبا، حيث غزت شاشات التلفاز معظم أوروبا. ضم منتخب البرازيل في تشكيلته في هذه البطولة أسماء وجيل لاعبين رائعين أمثال فافا وديدي وماريو زاغالو وغارينشا، وشهدت الظهور الأول للأسطورة والجوهرة السوداء بيليه. وكان يعتبر بيليه أصغر لاعب يشارك في بطولات كأس العالم في وقتها، حيث لم يتجاوز سن 18 بعد. بدأ المنتخب البرازيلي مشواره بالفوز على منتخب النمسا ب3 أهداف مقابل لا شيء، وفي المباراة الثانية تعادل مع المنتخب الإنجليزي بدون أهداف. ولم يشارك بيليه في أول لقاءين في دور المجموعات، حيث كان من ضمن الاحتياط. في المباراة الثالثة أمام الاتحاد السوفيتي كانت أول مشاركة لبيليه، وفازت البرازيل بهدفين مقابل لا شيء سجلهم اللاعب فافا، أحدهم كان من صنع بيليه. وتأهلت البرازيل لدور ربع النهائي لملاقاة منتخب ويلز، والذي تمكن من التغلب عليه بهدف مقابل لا شيء، وقد سجل الهدف بيليه
وكان هذا هو أول هدف له في بطولات كأس العالم. في دور نصف النهائي أمام منتخب فرنسا، المنتخب القوي والذي قدم أقوى العروض في هذه البطولة، وكان يضم في صفوفه الهداف الأسطوري جوست فونتين، تقدمت البرازيل بالشوط الأول بهدفين مقابل هدف واحد. سجل أهداف البرازيل فافا وديدي، وسجل هدف فرنسا جوست فونتين. في الشوط الثاني ظهرت موهبة وروعة أداء بيليه ليختتم المباراة بثلاثية وهاتريك في أداء رائع لفت أنظار العالم تجاه موهبة كروية جديدة سيكون لها شأن كبير في عالم كرة القدم. وأصبح بيليه حديث العالم، خصوصا بأن المباريات يتم بثها مباشرة في كثير من مناطق العالم عبر شاشات التلفاز. وتفوز البرازيل ب5 أهداف مقابل هدفين لتضرب موعدا جديدا في نهائي كأس العالم أمام أصحاب الأرض، المنتخب السويدي الذي تغلب على المنتخب الألماني حامل اللقب سابقا في مفاجأة ب3 أهداف مقابل هدف واحد في دور نصف النهائي. وفي يوم المباراة النهائية وعلى استاد روسوندا وبحضور 50,000 متفرج، تقدمت السويد في الدقيقة 4 بالهدف الأول، لكن سرعان ما تداركت البرازيل التأخر وسجلت هدف التعادل في الدقيقة 9 عن طريق اللاعب فافا، ويسجل أيضا الهدف الثاني في الدقيقة 32، وينتهي الشوط الأول بتقدم البرازيل بهدفين لهدف واحد. في الشوط الثاني بدأ راقصي السامبا بتقديم أروع العروض من مهارات فنية عالية، وخصوصا من جناحي المنتخب غارينشا وزاغالو، ليتمكن بيليه في الدقيقة 55 من تسجيل الهدف الثالث من كرة رائعة استلمها على صدره ومررها من فوق المدافع ليسدد الكرة في يمين الزاوية، واعتبر هذا الهدف من أجمل أهداف البطولة. وتستمر البرازيل بتقديم أقوى العروض، ويسجل ماريو زاغالو الهدف الرابع بالدقيقة 68، قبل أن يختتم بيليه المباراة في الدقيقة 90 بتسجيله الهدف الخامس برأسه، وتنتهي المباراة بفوز البرازيل ب5 أهداف مقابل هدفين ليحقق السيليساو لقبه العالمي الأول ويكسر قاعدة عقدة النهائيات. أخيرا حققت البرازيل حلمها ونسيت عار 1950، وأصبح بيليه أصغر لاعب يتوج بكأس العالم، وأصغر هداف في تاريخ كأس العالم في وقتها، وأصغر هداف في مباراة نهائية، وقد سجل في هذه البطولة 6 أهداف. وأصبح منتخب السامبا الأشهر في العالم حينها لأدائه الرائع، وعرفت منذ وقتها طريقة 4-2-4 التي سحرت العالم. وليصبح منتخب البرازيل المنتخب الوحيد من خارج قارة أوروبا الذي يتوج باللقب في أوروبا. وقد اختير اللاعب ديديه كأفضل لاعب في المونديال، وتم اختيار بيليه كأفضل لاعب ناشئ. وتوج اللاعب الفرنسي جوست فونتين بهداف البطولة برصيد 13 هدفا، وهو أعلى رصيد تهديفي في بطولة واحدة، ولم يحطم هذا الرقم لغاية تاريخه، وبقي مسجلا باسمه، علما بأن فونتين لم يشارك سوى في هذه البطولة فقط. رفعت البرازيل كأس العالم وسط فرحة الشعب البرازيلي بهذا الإنجاز، وقد استقبلوا بعثة المنتخب العائدة من المونديال، وكان باستقبالهم أيضا الرئيس البرازيلي الذي كرم اللاعبين وخصوصا الموهبة الصغيرة بيليه، وقال جملته الشهيرة: صحيح أننا لا نملك الخبز ولا الأرز، ولكننا نملك بيليه وكأس العالم. لتعلن بعدها البرازيل بدءا من هذه البطولة سيادتها على كرة القدم في العالم، فكرة القدم قبل عام 1958 غير التي بعدها، فأصبحت في تطور سواء على مستوى الأندية والمنتخبات، واجتمع سكان المعمورة أكثر حول شاشات التلفاز والراديو لمتابعة أخبار كرة القدم ونجومه. وقد أوفى بيليه وعده لأبيه عندما كان في سن 10 بأن يحرز لقب كأس العالم. ولتضرب البرازيل موعدا جديدا في مونديال تشيلي 1962، والذي سيكون حديثنا عنه في اللقاء القادم بإذن الله.